السلام عليكم، كيف الحال؟ مزيانين بخيرين. المهم بغيت نعمل هذا الفيديو هذا باش نشرح ديك ال TP ديال اللوغوس. كاين شي نجبرو فيه مشاكل، غنعطي واحد l'exemple صغير وبغيت ن partager ه معكم. donc TP هو هذا، اذا باقي عاقلين عليه، كاش نعدلو هذا اللوغو هذا. صافي، donc غنفتحو Word جديد. صافي، donc غنمشي هنا insertion، غنمشي هنا. المهم نقلب الصفحة باش كنخدم باريحية. اول حاجة donc mise en page، غنضرب هاد سيمس تيتو، غنعمل هنا paysage، غنجي هنا نعمل à partir de ce point، باش اذا كان عندي يتقلب غير هاد الصفحة هادي، ما يتقلبوش شي صفحة اخرين. صافي، غنمشي هنا insertion، غنمشي هنا forme، ها هي بديت نقرب هادو، insertion forme. غنجيب هاد المربع هذا، rectangle مستطيل، نرسمو هنايا. صافي، القياس ديالو في ال TP عنده 4.5 4، donc هنا نعملو له 4.5، ها هي، وهنا غنعملو له 4. صافي، remplissage ديالو aucun remplissage، contour غنعملو contour حميمر، وغنمشيو نغلطو له l'épaisseur ديالو. contour épaisseur، هادي ما كافياش، غنمشيو autre. صافي، غنجي هنا مثلا نعملو 18 19، المهم عينكم ميزانكم، c'est bon. donc هذا ساليت منه، donc غنجر عليه، donc غنعمل يدي في contrôle، غنقرب من هنا، ما نقربش للوسط، نقرب من ال contour ديالو، الاطار الحوافي ديالو هذا، ونجر، كن glisser بال souris. صافي، غنجي هنا نبدل ال contour. صافي، donc هادو بجوج بيهم عندهم القياس ديالهم 4.5 4. هاد جوج هادو اللي كاينين هنا في الجهة اليمين غيكون عندهم القياس ديالهم هنا 3.5 3. donc نفس الطريقه، غنشبر هاد الحميمر هذا، نعمل يدي contrôle، غنجر، ها هي. صافي، غنجي هنا نعطي 3.5 3، donc هنايا 3.5 وهنايا 3. صافي، غنمشي نبدل ال contour. المهم ديك الساعة نبدلو، ولكن نجر عاود هذا، ها هو. صافي، تشوفوا ال coloris، donc هذاك الزراق، هذا خضر، donc هذا نعملو له contour ازرق par exemple، وهذا ال contour اخضر، c'est bon. دابا شنو عندي هنايا؟ عندي هنايا واحد المربع ابيض كيبان وسط هنايا، ها هو كيبان هنايا، ياك؟ لي فوسطو ديك المربعات صغارين، القياس ديالو 4.8 4.8. donc شنو نعمل؟ غنمشي هنا insertion، غنمشي forme، غنجيب هذا المربع هذا، rectangle مستطيل، غنرسمو هنايا. donc ما تقوليش remplissage aucun، حيت اذا عملتي remplissage aucun غيبان السفلي. donc غنعملو remplissage بياض، contour sans contour، القياس ديالو 4.8 4.8. صافي، غنزلو هنايا. دابا في وسط منها نجيبو ديك المربعات ستيتوين، insertion forme، les rectangles، كنساو مستطيل، غنجيب انا المستطيلات الصغارين، ها هما. صافي، donc شحال عندو القياس ديالهم؟ la hauteur 2 و 1.7. donc غنمشي هنا نعمل 2 وهنايا 1.7. donc هذا العكس، هذا هو اللي عنده ال remplissage، ما عندوش ال contour. remplissage حمر، contour sans contour. غتشبر هذا اللي تعذبتي فيه، غتملي يدك contrôle وغتجر. غتشبر هذا اللي تعذبتي فيه، تملي يدك هنا contrôle، غتجر. غتشبر هذا اللي تعذبتي فيه، تملي يدك هنا contour، غتجر، وغتبدلهم les remplissages ديالهم. donc هذا نعملو زراق، هذا نعملو اخضر، ها هو بحال اخر، وهذا نعملو له بحال عملنا الاخر، c'est bon. انا خطيت، مشيت ل contour. صافي، دابا خصني نكتب هاد الكتابة هادي، Microsoft Office. عندك تجي تكتبها نيشان؟ non، خصك تستعمل zone de texte. donc غنمشي هنا insertion forme، هذا كيتسمى zone de texte. شنو الفايدة ديال zone de texte؟ فيما بغيتي تكتب كترسم وكتكتب تماك. donc ديك الساعة تكتب هنايا مايكروسوفت، غتسمى واحد entrée، غتكتب هنايا Office، يا وعندنا واحد الربع، واحد الدواره فيها R، كتسمى حقوق الملكية هذه. كتكي bouton Alt Gr وكضرب في R، عاود كتجي لنا قبل Office، Alt Gr وكضرب في R. دابا باش نشوفوا ال taille ديالهم، Microsoft taille ديالها 48، هذه 48 taille ديالها. donc غنجي هنا l'accueil، نعملو لها ال taille 48، وال Office taille ديالهم هذه 120. صافي، donc ها هي entrée. donc هذاك الشيء حنا عملنا الصفحة paysage باش نكبر هادشي. ها ويمكن لك هاد R هادي تعليها هنا، ديك اللي كاينه في ال accueil تحت ال taille، X جوج من فوقي، هذيك تعلي كتابه من فوقي، وهادي نعملو لها العكس، l'indice X كتابه تحت. ويمكن لي نقص بهاد ا، نقصنا باش تهود شويش. صافي، اذا جاو هادو بعيدين على بعضهم، يمكن لك تمشي لنا format de la forme، هو هذاك mise en page، وتزول المسافة قبل وبعد. اذا جاوك باقي بعادين على بعضهم، كان بامكاننا هذه نعملوها في zone de texte اخرى، يعني ميكروسوفت كتبوها في zone de texte بوحده، ودي zone de texte بوحده. اجي نعدلو هذا، ما نخسروا والو، نسيليكسيونيو هذه، نعملو لها contrôle X باش ما كتختفي، نقرب هذا zone de texte هنا، ها هو، نجيب واحد zone de texte اخر. ها اذا بغيتي تقاربهم من بعضهم، ها. نرسموها هنايا. ديك الكتابة ديالي نعملها contrôle V، ها هي ياك. صافي قلنا نزيدو نهبطو نقصو la taille في l'accueil، نزيدو نقصو la taille. صافي دابا هذا ال office يمكن لك تقربو. ها هذا غنزولو le remplissage. مشيت تشوفو ديك beauté، remplissage aucun، contour، sans contour. هذا نفس الشيء ميكروسوفت، نعملو remplissage aucun، contour، sans contour. هذا بعد يمكن لك تقربها ملي كيكون كل واحد zone de texte، يمكن لك تلعب فيهم كما بغيتي. ها فهمتوا الفكره؟ صافي donc ها هي وهذه معوطه. دابا شنو خصنا دابا؟ وصلنا للحظة غنحولوهم image. بلاتي نشوف فين جات هاد ميكروسوفت بالضبط. صافي كنظن تماك. صافي donc دابا نحولوهم image. كيفاش نحولوهم image؟ Donc الطريقة كاينه في polycope، انا عندي شرح لكم كلشي في polycope. ها اذا هودنا القاع ديال polycope، قال لك هنايا sélectionner une forme، format de la forme، volet de sélection، sélectionner toutes les formes de logo avec contrôle، contrôle X، cliquer droit. اجي نبداو بوحده بوحده. Sélectionner une forme، format de la forme. Donc شنو نعتمد؟ غنضرب شي واحد، قال لك sélectionner une forme وغنمشي هنا format de la forme. مورا في polycope قال لك غنمشي volet de sélection. دابا هاد الاشكال هادو اللي كيبانو هنا هما اللي عندكم هنايا. دابا مثلا اذا ضربت انا في العينينه كتزول شي واحده، اذا ضربت في العينينه كتزول شي واحده. شنو غتستعملي؟ تستعملي داك contrôle وغتجوز عليهم كاملين باش كتسيليكسيونيهم كاملين. ها موراها في polycope قال لك غتسمى contrôle X، donc contrôle X. درت انا نسيت شي وحده، هادي نسيت ما سيليكسيونيتها. Contrôle X هي couper. موراها غنمشي لل page، غنكليكي باليمين ونعمل coller image. كنكليكي ب droite في ال souris وكنختار هادي image. صافي donc دابا هذا اللوغو انا عدلته. ديك الساعة يمكن لي مثلا نمشي هنا format de l'image، يمكن لي نقطع هاد البيوطيات. نتوما كتعرفوا rogner، ها يمكن لك تقطعوا، ها يمكن لك تنقص، يمكن لك تضرب هنا rogner. ها ديك الساعة يمكن لك تنقص له ال taille، ها هو. يمكن لك تضرب هنايا وتعمل adapter ولا devant le texte. Adapter اذا كانت في وسط الصفحه، اذا كنت عاد داخله في الجدول بحال اللي عندي فانا في TP. انا TP عندي هاد التصاور مدخلين في الجدول، في وسط الجداول. Donc دائما في وسط الجدول خصك تعمل لا devant le texte. هادي devant le texte باش تتحرك لك في الطابلو باريحيه. اجي نجربوها. مثلا دابا انا في TP عندي هيدا، عندي واحد الصفحة قبل هادي، contrôle entrée، عندي هاد الصفحة واقفه. Donc غنمشي لهنا mise en page، غنضرب في هاد سيم ستيتو، غنعمل هنا بورتري وغنجي هنا à partir de ce point، كليك على OK. دابا هادي الصفحة عندي واحد الصفحة هنايا واقفه، هادي هنا نعمل فيها ديك الطابلو. ها insertion، tableau، insérer un tableau. عندي هنايا واحد ال colonne وعندي اربعة سطور. صافي كنسيليكسيوني الطابلو، كنمشي هنا mise en page، غنمشي للعرض ديالو، الطول ديالو هذا كنعمل 5. دابا انا خصني هاد التصويره هادي خصني ندخلها هنايا. Donc اذا عملت لا adapter، شوف شوف adapter اش كتعمل، التصويره كتمشي شي مزيان في الطابلو. بلاتي فين هي التصويره؟ شوف بلاتي نقصو مكبره. شوف كتبقى تشوف لك الطابلو، شوف شوف الطابلو شنو كيوقع له. شوف donc اذا ضربتي هنايا عملتي devant le texte كتمشي باريحيه. شوف ملي كتضرب هنايا كتمد devant le texte، شوف يعني ها كتخسر لك شي الطابلو. شوف ملي كتكون عندك هنا adapter، شوف شوف كيبقى الطابلو توسعو لك. ها ملي كتكون التصويره في وسط الطابلو كتعمل لها devant le texte، devant يعني كتكون في الواجهه، كتمشي باريحيه. صافي دابا هو ديك الساعة كليكي باليمين، insérer légende. صافي هنا في عاود figure خصنا لوغو، ما كايناش هنا logo. Donc كنضرب هنا nouveau texte، كنكتب هنايا لوغو. كتب غير لوغو ولا تكتب ديك واحد وديك الشيء. ها هي صافي، ها هو اللوغو كتجيبو لهنا. كنمشي لهنا format de la forme، عنده هنا ال remplissage ديالو، عنده ال contour ديالو، عنده غلطو كما بغيتي. وهادي ها مثلا نعمل له متقطع، ها les tirets، ويمكن لك تمشي تموديفي له la forme ديالو، اختار la forme اللي كاينه. ها صافي وهنا في polycope عندي هنا واحد في الطول وهنا عندي 6. صافي ها هي. صافي وكتابه ديك الساعة انت جيبها في الوسط، عمل فيها اللي بغيتي. صافي جيبها في الوسط، عندك تما agence 11 وديك الشيء، هاي agence تاع 11. صافي كنكونوا سالينا. ملي تجيو تخدموا اللوغو الثاني عاود تخدموها بنفس الطريقه. هذا اللوغو الثاني مخدوم بنفس الطريقه، هذه forme عاود نفس الشيء. دابا انا بغيت غير نفكركم بالطريقة وصافي. صافي donc الى هنا كينتهي الفيديو، الى اللقاء.